عسلامة ومرحبا بكم tout le monde في الفيديو الجديد متاع اليوم اللي باش نعمل ان بو سبونتاني باش نحكي فيه كيفاش انا نسافر وحدي how I spend my trip وين نقعد وشنو ترانسبور اللي نستعملو وحاجات كيف ما هكا. اخر فترة انا وليت نعمل في سفرات وحدي على خاطر my sister اللي الأكثرية تلقاني نسافر معاها. She's not here at the moment, so I have no choice, and honestly, it's one of the best choices. أحسن سفرة عملتها في حياتي هي my solo trip to French Riviera. مشيت سافرت وحدي الكوت دازور. ما كانتش trip planned at all. أنا عرفت last minute على الآخر. تختار لي تو نعمل سفرة تاك نشري تذكرتي وتلقاني في المطار ديجا وصلت للديستنيشن متاعي. حاجه تعلمتها هو كيف نسافر لبلاصه مثلا في لوروب جو بريفير اني ناخذ اوتيل في وسط السنتر باش نجم نمشي على ساقية تلقاها قريبة to all tourist attractions وعندك برشا حاجات تعملهم. نورمالمون تلقى الاوتيل اغلى شوية اما there's so many pros with that. كي تاخذ اوتيل بعيد شوية يلزمك يا ترانسبور يقعد برشا وقت ولا يلزمك تكري كهرباء وباش تكري كهرباء يلزمك تباركيها وتلوش باركينغ وفوالا برشا حاجات. وانا اكثر حاجه شيخه عليها كي تلقاني نسافر هو كي نجم نتمشى بالكدا برشا just explore things by walking. I just love that so much. ثاني حاجه هو حاطه في مخك انت باش تعمل جو على الاخر وحدك and don't really expect anything خاطر كي تكون هكايا من غير ما تشعر باش attract to yourself all the fun stuff. انا in my trip هكاك accidentally I get to meet really cool people and hang out with really nice people that أنا بدي ما كنتش في البرنامج بالكل معناها أما كون هكا سبونتاني شوية كون شوية open. Another thing is try nice food. مش لازم لي ريستو الكل يكونوا super fancy but أنا I like fancy. I love dressing up and I go on really nice dinner and I really enjoy my food in my own company and I just love it. وبرشا عباد اللي يخافوا انه يقعدوا اصلا في قهوه وحدهم ولا يتعشوا وحدهم. انا خرجت سهرت وحدي مرة قبل في تونس زيد راهو بالعكس انا نحب على الاخر نعمل كل شيء وحده خاطر بعد ساعات مش باش يكون معاك عارف مش معناتها تستنى باش تعيش اللحظه هذيك ولا الحياه نتاعك ولا اي حاجه. انا اول ما نقعد لامريكا ما نعرف هذا حد في لوس انجلوس وقت اللي مشيت نسكن غادي and كنت نمشي نفطر وحدي نخرج نحوس وحدي كل شيء معناتها نعمل وحدي so I never expect. عندي انا حاجه نورمال على الاخر نقعد وحدي في قهوه ولا نمشي وحدي الغيستو حتى نعمل عشاوات هكا فانسي دينرز وحدي ما قلقنيش حتى بالعكس I really enjoy it. I enjoy the view. I enjoy my own company. So you have to be really comfortable هكا with yourself and proud that you're doing solo traveling. أما solo traveling تلقامك اللي سكدوه كل أنا I do it with another style. I really like nice places. مش لازم أنت كل شيء غالي على الآخر ثم حاجات معناها تعملهم رخاص وكل أما you have to choose what you want. أنا مثلا في السفرات متاعي ما يهمنيش برشا في الشوبينج. What I want to do is I want to explore شوف حاجات مزيانين. I want to see a lot of places. For me it's amazing. I want to eat nice food. I want to try a lot of food. Shopping for me is very secondary. So نعمل حاجات اللي فيهم experience تحفونا. I love going to museums as well. Oh, حاجة نعملها أنا على الآخر. I'm a very last minute kind of person كما قلت لكم. So ديما ندخل هكا للمابس ونشوف التورست attractions شنو ما أكثر حاجات معروفين وبعد كي نمشي غاديك على عين ما كان معناها نشوف حاجات ونستمتع بحاجات وكل بلاد كل سيتي اللي نمشي لها نعدي فيها نهارين هكاك بعد ساعات نهار بعد ساعات 3 أيام سا ديبو انتي وشنو تحب. أنا كي مشيت للكوت دازور في بالي باش نقعد نهارين في كان يا اخي قعدت 3 أيام خاطر كان عجبتني على الاخر and had no expectations. ما كانش عندي انتظارات بالكل معناتها كيفاش باش تكون كان وعليها صح. It was so freaking nice and I just enjoyed every second of it. Be courageous. اعمل حاجات انت مش مستنس تعملهم خاطر كي تلقاك تسافر وحدك ما يعرفك حتى حد معناها ما نعرفش حتى تحشم روحك شويه ما يقلقش وتحكي مع اللي يجي فمش معناها سي نورمال انك هكا just live the moment to the fullest and be just free. Honestly I feel so free when I travel solo.
traveling يعطيك فرصة باش تخمم في حياتك، تخمم انت وين ماشي، تستمتع بالحق مع روحك بحاجات يمكن نهار اخر ما عندكش وقت باش تعملهم وحدك، وقت اللي عندك عائلة كل شيء نجم تغزر تقول الزح انا وقت اللي كنت اسافر وحدي اجا كل شيء. don't get me wrong I love traveling with people، اما كي ما تعطيش الفرصة ما توقفش حياتك على حاجة انت تحب تعملها. احنا نعيش الحياة مرة برك، work hard work super hard للطموح متاعك، وكيف عندك الفرصة سافر وشوف حاجات جدد وتعلم عن لي كولتور وشوف الحاجات اللي انت تحبها في الكولتور الاخرين وحطهم في الحياة متاعك. كون شوية spontaneous. it's okay to be a bit spontaneous and to be outgoing and to shine wherever you're in a new place. This world is like a game, make it your playground. انا حاب اقوله لكم هو سينغمال على الاخر انك تسافر وحدك، سينغمال على الاخر انك تمشي العشاء وحدك، تعمل قهوه وحدك، تمشي للاستاد وحدك، برشا حاجات نجم تعملهم وحدك. وهذاك شنو انا نحب نقول لكم، سينغمال على الاخر، ما تحشمش مره اخرى كي تلقاك حتى تخرج تسهر وحدك. شنو المشكل معناها؟ it's all an attitude. اذا تحب تعمل جو في حاجه وتعيش حاجه على الاخر انت تختار باش تعيشها، ثم حتى حد اخر نجم يختارها لك ولا يعيشها لك. live big حبيبي.